شنو راح يصير اذا قرصتك مليون بقة؟ قبل لا نعرف شنو راح يصير خلينا نعرف انه البقة الوحدة قد تسحب دم من جسم الانسان. البقة الوحدة تسحب من جسم الانسان 0.005 ملي لتر دم، يعني وهاي النسبة تكون ما ملحوظة، يعني اقل من القطرة. بس اذا مليون بقة شنو راح يصير؟ شيء اكيد راح يفرق. هنا راح تجرب طعم اسوء واكثر موتة مرعبة ومقززة. ليش؟ لان السنتيمتر واحد من جسم الانسان راح توقف عليه 62 بقة، يعني معناته انه هاي الكمية الهائلة من البق راح تسحب 5000 ملي لتر دم، يعني 5 لترات. لازم نعرف انه الرجل البالغ الواحد موجود بجسمه 5 لترات، يعني هنا راح تموت موتة يابسة. يعني شنو يابسة؟ يعني اصلا دم ما راح يلقون بجسمك، يعني ما راح تكون نقص. ليش؟ ماكو دم بجسمك، يعني فوجهك للقبر. فيعني الله يبعدنا عن هيك موتة. يعني ما ادري شلون فكرت انا بهذا الموضوع، بس هذا عقل.